قلبي يجيش، قلبي يجيش بحب خير البشر، وتهيج نفسي لساكن في يثرب، وتهيم روحي لزمزم والكعبة ومدينة قد نورت بمحمد، واستنشقت جنباتها من مسكه، واخضوضرت أرجاؤها من شمسه. صلى عليه الرب من أعلى علا، وأظله في رحمة من ظله. نفسي فداه وكل ما قد أفتدي، حتى بناني وأضلعي وجوارحي. رحماك يا رحمن من شوقي له، واحشرني يا الله مع أصحابه، واجعلني يا غفار في أجناده، للحق نبراسا وهدي المهتدي. ذاتي تتوق بلهفة للقائه، وشربة هنيئة من حوضه، وسعادة في جنة بجواره عند مليك ذي جلال قادر. اللهم آمين يا أرحم الراحمين.